ايه ده بقى؟ بتقولك لو انت عروسة ما تقعديش كده، تمام، تقعد ازاي؟ اه تمام، اللي بعده. بتقولك لو انت مش عايزة تتكعبلي ما تمشيش كده، تمام. تمسكيه من الجنب كده. اه رجليها بعيدة اهي، تمام قوي. عشان ما تتكعبليش تعمل ايه بقى؟ ترفعه كده، ايوه انا بشوف ناس ما رفعاه كده فعلا. ماشي، كلام جميل. ايه ده بقى؟ بتقولك ما توطيش وتمسحي كده. هتجيبي ازازة وتقطعيها بالشكل ده كده، وتحطيها كده، وبعد كده تربطيها كده. ماشي، وبعدين؟ اه جامدة جدا. جامدة جدا وبتكاليف بسيطة جدا. ما تنساش وحياة حبيبك النبي لا تصلى على النبي، مش هتخسر حاجة. تمام، اللي بعده. هتلبس الشنط للحاجة الساعة كده. ماشي، ليه؟ وقطعت اخر شنطة. اه. تنساش صلى على النبي ودوس على اللايك والاشتراك. يا بنت اللعيبة.